السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في قناتي. اللي مازال ما abonn اتش معنا نقولها مرحبا بك، abonnez باش يلحقك كل جديد. وهنا اليوم الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، جبت لكم chou-fleur ب les boulettes viande hachée. في الكاسرول تاعي درت زيت، زدت البصل يتقلى، زدت له توابل وزدت ملح، توابل، فلفل العكري، فلفل اسود، شوية راس الحانوت وملح، ونخليهم يتقلاو. يتقلى البصل تاعنا كما راكم تشوفوا، نخليوه يتقلى مليح. نزيدو له طوماطيش مصبره. يتقلاو شوية. من بعد نمرقو شوية، نزيدو له شوية الحميصه. نزيدو شوية حميصه. يجي طبق لذيذ كشغل مثوم. انا زدت له شيفلور، يجي بزاف بنين. نمرقو نخليوه يطيب، بعد نروحو نديرو les boulettes تاعنا تاع viande hachée. هنا في الصحن تاعي درت viande hachée، رحيتو، زدت له شوية توابل اللي درت لهم، اللي درتو في المرقه. زدت الثوم، الحش، معدنوس، وزدت مغرفه كبيرة تاع قمح الكامل، وزدت بيضة. دوك نخلطوهم، وملح، ما ننساوش الملح، نخلطوهم مليح. هاوليك كيفاش خلطنا كلش، هاوليك درناهم les boulettes. دوك نديروهم في الكاسرول باش يطيبوا في المرقه تاعنا. هذيك المرقه تاعنا نديرهم كاع في المرقه باش يطيبوا على نار هادئة، باش يطيبوا بالعقل. هايليك. ودوك نولو للشيفلور تاعنا. الشيفلور تاعنا déjà سلقناه، ومن بعد نديرو الخلطة. نديرو زوج بيضات، ثوم، فلفل اسود، شوية شوية تاع راس الحانوت، نديرو له معدنوس، ونزيدو الدقيق الكامل. بعد نخلطوهم، بعد نغمسو فيه الشيفلور تاعنا، ومن بعد نقليوه. دوك تشوفوه كي يتقلى، يجي بزاف بنين. نزيدو ملح، ما ننساوش الملح. نخلطوه مليح باش تتخلط معنا الدقيق. هاي كيفاش تخرج، تخلط مليح. هاوليك المرقه تاعنا les boulettes طابو، طفو عليه. ديك الطبق تاعنا في صحن التقديم. كيفاش خرج شيفلور، طيبناه قليناه و les boulettes تاعنا طابت، خرج الطبق ما شاء الله وبنين بزاف. شهيتكم في الجنة. هذا يليق الطبق في رمضان، هذا الطبق يليق بزاف في رمضان. اللي ما يحبش الشيفلور ياكلوه في طريقة أخرى، ياكلوه هكذا يجي بزاف بنين بالمرقة les boulettes. والآن ما علي إلا نقول لكم إلى اللقاء في فيديو واحد آخر، في فيديو جديد، في وصفة أخرى جديدة إن شاء الله. اللي مازال ما ابونش معنا نقولها مرحبا بك، وديروا لي j'aime و commentaire، والى اللقاء.